حبيت niveau شوية عالي. انت حق ربي غير تقعدي هكذاك يا اخي figure يا اخي تشبع عليا، mais ça va pas، تشبع عليا. هاي نسقسي ولا مرايا miroir، شكون هي شابه في العالم؟ ياي بسم الله الرحمن الرحيم. ما عنديش الزهر، ما عنديش الزهر، ما عنديش الزهر. حجه. يعني هاد المقطع قاعد بزاف لحد الان، مازالوا نشوفوه تاع المرايا كي ترتقت ما تاع انا ما عنديش زهر. يعني احنا ماذا بينا اذا تقدري تعاودي لنا هاد المقطع. انا لازم مرايا ولازم. علاش هكا هنا شوية انا هي المرايا. ايه دوك نعرفوا الصح، المرايا هي اللي تهضر. miroir miroir، شكون هي الشابة في البلاد؟ لا لا في العالم. بسم الله الرحمن الرحيم. صح بيونا، هذاك ال refrain هذاك تاع يا مرا جيبي كدا، يا مرا عطينا كدا، يا مرا ديري كدا، هذه لو كان يفيقوا لها جماعة la téléphonie يديروها sonnerie. مسكين. يديروها sonnerie يعني. اللي فيها fort بيونا c'est la spontanéité تاعها ولا sincérité، مين تلعب الشخصية ما تكلفش روحها، c'est كيما هي برا كيما تشوفها في التلفزيون. et la preuve مين كانت معانا تحسبك دارت لنا sketch. non mais رشيد، كاينه حاجه، بيونا généralement، c'est-à-dire beaucoup de rôles qu'elle a interprété, elle a joué, وين elle contrecarre، c'est-à-dire elle a contrecarré l'homme، الراجل. واه واه. دائما شغل تخرج في الراجل. واه. تسمى تحطو في بلاصتو يعني. وبالك على هذه اللي يبغوها الغاشي. لا لا ماشي كاع رجال، هذاك اللي حاسب روحو macho، انا نولي macho. macho. نزيدو نروحو نشوفو مقطع اخر ونعاودو. اللي يديروا اللي يحبوا يتزوجوا، يا كاينين رجال هنا اللي راهم يطلبوا الزواجه. سنة هذا رقم 1029، طبيب عنده حب يتزوج، يبيع طوموبيلتو باش يتزوج. وهذا طبيب occasion، هذايا ندب عليه، خلينا منه هذا. وهذا ancien فنان جابد روحه. هذا تكمله تاع المشهد الاول. نعم. قلت لك هذا تكمله تاع المشهد الاول. إيه؟ اللي شفناه تانيت. إيه؟ يعني هذا تاني تقدر تعاوديه هنا، ما تحتاجيش مراية، يعني هذا بلا مراية. بلا مراية. عندي يدي حنا. إيه عاودي قرايها. تاع البراوات، تاع البراوات. تاع البراوات. إيه. هاكي هاكي. همزية فهمتي روحك. قلبيها قلبيها. voilà. هذا يا سيدي راهو يقول باللي طبيب، طبيب مليح، طبيب تاعش هي généraliste. هذا occasion شابه يا معينك. بيونا. يوالمك. طيب بديتي تقاقي. ديتي يا يما الله يبعد علينا العين. لا لا ماشي طبيب، واحد SDF. كملوا كملوا كملوا، احنا ماذا بينا نزيدوا نشوفوكم كيف كيف. كملوا لعبوا كيف كيف. وهذا يا سيدي راه يقول باللي فرملي. معليش يدخلنا بالمعرفة. يدخلك بالمعرفة؟ كي نروحوا للطبيب يدخلك la morgue بلا معرفة. هذا يا سيدي إيه هذا تعرفي واش عنده؟ بيسري. نديرو ravitaillement من عنده، نعمرو الدار، نسلعو الدار. خمم غير على كرش هاي. épicerie alimentation générale قالك. فريجيدار طرطقوها. parce que يبيعوا هذاك l'épicerie، يبيع même اللحم، يبيع منه boucher، منه كل toute option. خلاص فريجيدار طرطقوها. تشبعي ال côtelettes. نموت. عنده les côtelettes. نموت عليهم. وتك على كرشها تخليها، يا يما العزيز، يا يما يا ماشي يوكلك يا الحبيبه هاي. معليش، القصرة مازالها حلوة وسهرتنا مازالها طويلة، إلا أنه لحقنا إلى وقت الفاصل. نروحوا فاصل ونعاودوا نوليو.